السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل يدوي جهال الانصاري. مع بعض هنجاوب سؤال الحلقة اللي فاتت قبل ما نبدأ مفرش النهاردة. وكان السؤال بيقول: في أي يوم ولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ والإجابة كانت يوم الاثنين. سؤال حلقة النهاردة: من هو النبي الذي تحولت عصاه إلى حية تسعى؟ من هو النبي الذي تحولت عصاه إلى حية تسعى؟ هستنى إجاباتكم إن شاء الله، واللي مش عارف الإجابة يستنى إخواته يعرفوه في الإجابة، وأنا هقوله كمان في الحلقة الجاية بإذن الله. نبدأ مفرش النهاردة. بنيجي آخر السطر مع بعض ونبدأ نشتغل. هنا عملنا 2 سلسلة عمود، بعدين 2 سلسلة، ودخلنا هنا عملنا عمود بلفتين، بعدين 2 سلسلة، وجينا 1 2 3 4 هنا غرزة حشو. تمام كده خلصنا السطر بتاعنا، وبعدين طلعنا 1 2 3 4 5 6، وخدنا الخيط على 2 وجينا على أول 4 تقابلنا هنا، عملنا في العمود الأولاني عمود بلفتين. تمام، وبعدين 2 سلسلة، وخدنا الخيط على 2 وجينا على آخر عمود في الأربعة عملنا عمود بلفتين، عمود تاني في السلاسل هنا، عمود تالت في السلاسل، والعمود الرابع في فوق العمود بالشكل ده، وبعدين 2 سلسلة، وخدنا الخيط على 2 وعملنا عمود فوق العمود ده بالشكل ده. دي الخطوة، بداية الخطوة بتاعتنا. وبعدين عملنا 2 سلسلة، وخدنا الخيط كده، واول عمود هنا اهو عملنا عمود بلفتين، و2 سلسلة، وخدنا الخيط على 2، العمود اللي في النص هنا عملنا عمود بلفتين، 2 سلسلة، وعمود بلفتين في نفس المكان. تمام، بعدين 2 سلسلة، عمود بلفتين هنا، و2 سلسلة، عمود بلفتين، اول 4 بالشكل ده اهي، وبعدين 2 سلسلة، اخد الخيط وعلى اخر العمود هنا بعمل عمود بلفتين، وفي السلاسل 2 عمود بلفتين، 1 2، بقوا كده 3، باجي اخد الرابع في اول عمود. تمام اهو عملنا الأربعة، وبعدين عملنا 2 سلسلة، عمود في الاخر هنا، بعدين 2 سلسلة، عمود فوق العمود، بعدين 2 سلسلة، وفوق العمود اللي في النص هنا من التلاتة بعمل عمود بلفتين، 2 سلسلة في نفس المكان، عمود بلفتين، بعدين 2 سلسلة، باخد الخيط وعمود بلفتين، 2 سلسلة، باخد الخيط وعمود بلفتين، وبكرر انا الرسمة بتاعتي اهي. بطلع كده بعمل بقى 4 2 سلسلة و4 هنا زي ما بدأت هنا 4، بعدين 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة غرزة حرف الفي، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، يعني 2 يمين و2 شمال حرف الفي في النص. تمام، وبعد كده 4 هنا و4 هنا. ادي الرسمة من اول هنا لهنا مظبوطة. تمام، 2 4 2 حرف الفي، 2 4 2 حرف الفي، وهكذا بنمشي لآخر السطر. تمام، ده خلصت السطر بتاعي. تمام، بطلع السطر الجديد وهقفل ده 1 2 3 4 بالشكل ده. بطلع 1 2 3 4 5 6، وباخد الخيط وبدخل هنا واعمل عمود بلفتين بالشكل ده. دي بداية السطر الجديد. وبعدين بطلع 2 سلسلة، باخد الخيط وباجي هنا على العمود ده وبعمل عمود بلفتين بالشكل ده، 2 سلسلة، باخد الخيط وباجي هنا بعمل عمود بلفتين. تمام، 2 سلسلة، دول بعمل ايه؟ ادي 1 2 3 4
وبعدين باجي هنا بعمل 5. تمام، سوري، عمود بلفتين، 5 عمود بلفتين. تمام، اهي 1 2 3 4 5. تمام، باجي انا اعمل بعد كده هدخل على غرزة ايه، هدخل على الغرزة الحرف الفي، العمود اللي قبلها يمين وشمال هشتغل فيهم دلوقتي. 1 2 سلسلة، باخد الخيط وبدخل هنا بعمل عمود. ماشي، بعدين بدخل في السلاسل بعمل عمود تاني، وبعدين عمود تالت، هنا عمود رابع، هنا خامس في النص، سادس، عمود سابع في العمود، عمود تامن في السلاسل، عمود تاسع في السلاسل، وهعمل اهي العمود العاشر فوق العمودين. تمام كده، اهي هي دي الخطوة بتاعتي. بعد كده 2 سلسلة، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين، 2 سلسلة، عمود بلفتين هنا، و2 سلسلة، عمود بلفتين هنا. وهبدأ من هنا اللي هي العمود اللي قبل السبعة هنا، دول 1 2 3 4. الجزء ده هعمل فيه 10 عمود بلفتين. أول عمود عملته كده، تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود، خامس عمود، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. تمام، بالشكل ده. هبدأ انا طبعا اكمل بنفس الطريقة دي لكل الايه، لكل السطر بتاعي هيبقى بالشكل ده. 1 2 3 4 5 و10 عمود، 1 2 3 4 10 عمود. طبعا العمود ده بيبقى تبع ال10 اللي الجزء التاني اللي انا بشتغله. لان انا بصوا هنيجي هنا هنبقى الجزء اللي هو العمود ده والعمود ده هنعمل 10 عواميد بلفة في الجزء ده، فبنعمل هنا 9 وده هنا بيبقى العاشر. تمام، يبقى العمود ده تبع ال10 عمود اللي هعملهم هنا. يبقى انا مش بعده، وبعد 1 2 3 4 فقط، 4 10 عمود، 4 10 عمود. تمام، بنكمل انا بقية السطر بالشكل ده، وهرجع تاني ليكم كده. بوصل انا لاخر السطر وبقفل، وده العمود الاخراني العاشر. 1 2 3 4 بنقفل كده بمنزلقة. بطلع السطر الجديد 1 2 3 4 وباخد الخيط على 2 وبدخل هنا بعمل عمود بلفتين، وعمود تاني بلفتين، وهنا عمود بلفتين. تمام، بعدين بطلع 2 سلسلة وباخد الخيط وبدخل هنا بعمل عمود بلفتين. تمام، دي الخطوة بتاعتي وبدايتها. وبعدين 2 سلسلة، ده الدور رقم 23. تمام، باخد الخيط كده وادخل هنا كمان وبعمل عمود بلفتين. يبقى كده انا عملت 2 عمود. باخد الخيط على لفتين وبدخل من اول هنا بعمل عواميد بتاعتي. تمام، 2 3 فوق هنا يبقى 4، فوق كل عمود عمود، 5، 6، 7،
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. تمام، ادي الشكل بتاعي والرسمة بتاعتي. هاجي بعد كده 2 سلسلة، هبدأ اعمل 2 سلسلة واخد الخيط على 2 والعمود، 2 سلسلة الخيط على 2 وعمود تاني، 2 سلسلة الخيط على 2 واعمل عمود تالت. تمام، والاول ببدأ هنا بعمل هنا عملت 1 2 3 وبعدين 2 سلسلة، باخد الخيط بعمل قبل الأربعة دول بشتغل هنا باخد 4 عمود، 1 كده 2 كده 3 4. تمام، وبعدين بطلع على العواميد بعمل فوق كل عمود عمود اكمله انا، بشتغل بعد كده 2 سلسلة عمود هنا وبعدين 2 سلسلة عمود، بعد عملت 16 عمود بعدين 2 سلسلة عمود. تمام، وبشتغل بعد بين 10 دول هنا 4 وهنا 4 الناحية التانية، فببدأ اشتغل ال4 يمين كده، هما 3 علشان كده 3، بدخل هنا على 10 بشتغلهم فوق كل عمود عمود لغاية لما اوصل للاخر، وبعمل ال16 عمود بلفة. اهي الترتيب بتاعي، بعمل عواميد و4 يمين و4 شمال، العواميد 10 وهنا 3 وهنا 3 يبقى 16، 10 في النص و3 يمين و3 شمال يبقى 16. بمشي بنفس القصة 16 عمود 16 عمود لغاية الاخر كده، وصلت لاخر السطر وبعمل المنزلقة في اخر سطر كده، بعمل منزلقة. تمام، في السلسلة الرابعة ببدأ السطر الجديد بواحد اتنين تلاتة 4، باخد الخيط على 2 وبشتغل ال4 دول بالشكل ده، بشتغل 4 عمود بلفة بلفتين سوري 4 عمود بلفتين، وبعدين بزود وبشتغل هنا 2 في النص هنا، بعدين كمان بشتغل العمود الاخراني فوقيه عمود بلفتين بالشكل ده. تمام، اهي بداية السطر الجديد. وبعد كده بطلع 2 سلسلة باخد الخيط على 2 كده وبدخل في الغرزة دي وبعمل عمود بلفتين، وبعدين في السلاسل بعمل 2 عمود بلفتين 2، وبعدين بدخل فوق كل عمود بشتغل عمود من العواميد اللي تحت. تمام كده، انا طبعا هشتغل العواميد وهرجع اوريكم الشكل بعد ما خلصته. جيت هنا فخلصت العواميد بتاعتي وبعدين عملت 2 سلسلة، وجيت خدت الخيط على 2 وعملت العمود ده 2 سلسلة، الخيط على 2 عملت العمود اللي وراه والخيط 2 سلسلة واشتغلت العواميد دي لغاية الاخر بالشكل ده، 2 عمود كده. هكمل انا لغاية هنا. تمام، لغاية الاخر هوريكم هنعمل ايه مع بعض. وصلنا هنا. تمام، وبعد كده جيت على السلاسل دي وعملت فيها 2 عمود فوق العمود الاخراني عملت عمود. تمام، بعدين 2 سلسلة
عمود، عمود تاني، وبمشي فوق كل عمود عمود. كملت هنا لاخر السطر، وهنا طبعا عملت الزياده الناحيه دي والناحيه دي، في مره اعمل زياده ومره ما اعملهاش. تمام، يعني مره ابدا من اول السطر فوق كده ومره اعمل الزياده. فعملت الناحيه دي الزياده، فهنا هعمل ايه؟ هعمل 2 سلسله عمود، 2 سلسله عمود، بحيث ان انا مش هعمل خلاص كده الناحيه دي زياده. تمام، و2 سلسله عمود، وبرضو الناحيه التانية دي مش هعمل زياده، 2 سلسله عمود. فابدا فوق العمود عمود، وبمشي زي ما عملت ايه الخطوة اللي فاتت، فوق كل عمود بمشي اعمل عمود لغاية الاخر، وبعدين بعمل زيادة الناحية ايه التانية دي. تمام، يعني انا كده هنا ما عملتش زيادة، فهنا هعمل زيادة، هنا ما عملتش زيادة، هنا عملت زيادة. يعني مرة اعمل سلسلة 2 سلسلة عمود، ومرة اعمل 4. هنا 3 اهم، 1 2 3 و2 سلسلة، 1 2 3، وببدأ اعمل الايه الغرزة التانية. فبيبقى يمشي ايه، بيمشي كده معايا القلب بيطلع. دي بداية القلب طبعا اللي انا بشتغلها دلوقتي. في كل ركن هيبقى فيه قلب بالشكل ده. فبعمل انا ايه، بعمل تناقص للغرزة واحنا ماشيين. تمام، هخلص انا السطر اللي بنعمله جزء فيه 2 وحدتين مقفولين بعواميد بلفتين، و2 فاضيين. تمام، هكمل لغاية الاخر وهنشوف مع بعض هيبقى شكلها عامل ازاي. هنا خلصت انا كده، وبعدين هبدأ اعمل هنا عملت الزيادة، فهنا بعمل 2 سلسلة عمود. تمام، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، وهبدأ اعمل الناحية التانية كمان كده عمود لغاية اخر السطر. تمام، اهي دلوقتي انا خلصت السطر بتاعي. تمام، زي ما انتم شايفين كده. وبعدين باجي هدخل هنا وهعمل منزلقة في السلسلة الرابعة، وهطلع 1 2 3 4، باخد الخيط وبدخل فوق كل عمود بعمل عمود. تمام، لفتين بالشكل ده. بطلع انا بكل الجزئية دي، بطلع في كل عمود بعمل عمود، وباجي كمان في الفراغ بعمل 2 عمود. تمام، امشي كده عواميد لغاية الجزء الفراغ اللي هنا اهو، بعمل هنا 2 عمود، بعدين بعمل فوق كل عمود عمود الناحية التانية. تمام، عمود بلفتين، بمشي بالشكل ده فوق كل عمود عمود. تمام، هكمل انا بقيت لغاية هنا، وهرجع تاني معاكم ونشوف هنعمل ايه في بقية السطر. هنيجي هنا نعمل بعد ما خلصنا العواميد اهي، نيجي نعمل 2 سلسلة عمود بلفتين، 2 سلسلة عمود بلفتين في النص، بعدين 2 سلسلة عمود بلفتين في النص بالشكل ده، بعدين 2 سلسلة عمود بلفتين، 2 سلسلة عمود بلفتين، وادخل على العواميد دي وبعمل فوق كل عمود عمود. تمام، بكمل انا الايه العواميد
كلها، وهاجي تاني كل العواميد دي هنا اهو، انا كام همشي كده فوق العواميد دي كلها، واجي هنا برضو هعمل هنا 2 عمود بالجزء ده، واوصل لغاية الاخر، وهرجع تاني اوريكم الشكل النهائي زي ما مليت هنا اهي. هعمل هنا كده اهو 2 عمود في النص، هعملهم الناحية دي. تمام، جيت هنا تمام، عملت في النص هنا، وجيت هنا باجي هعمل عمود بلفتين في الوسط بالشكل ده، باخد الخيط وامشي فوق كل عمود اهي، حرف الفي في النص بالشكل ده. تمام، بكمل انا السطر بتاعي، هعمل العواميد كله عواميد بالشكل ده، وهاجي هنا هعمل غرزة حرف الفي في النص هنا، وهكمل السطر بالشكل ده، وبعد كده هاجي هشوف هنعمل ايه في القلب بتاعنا. تمام، هنكتفي بالقدر ده من الفيديو، وبإذن الله هنكمل في الفيديو بتاعنا في الجزء الأخير. أشوفكم بخير وإلى اللقاء.